دونك كيف ما قلنا عندنا هاد ليكزومبل. دونك لنفترض ان عندي هاد لونور لومبير في هاد لا ديريكسيون هادي، عندي دو بوين ا اي بي. دونك كنقلبو على لو جيزمون ديال لا ديريكسيون ا بي، وغنقلبو على لو جيزمون ديال لا ديريكسيون بي بي ا. دونك الا بغيت انايا لو جيزمون ديال لا ديريكسيون ا بي، دونك خصني نحط انا لو لون لومبير ديالي، خصني نحطو فوق لو بوين ا. دونك ديما تنحط انايا لوريجين هو اللي تنحط فوق هاد لو بوين ا. دونك كيمشي ليا ديما باراليل، تنهزو تنحطو فوق لو بوين ا. دونك ولا عندي هنايا لو لون لومبير وعندي لا ديريكسيون ا بي. دونك كيف ما قلنا الا بغينا لو جيزمون ا بي، يكفي انني تنحط السيرو ديالي فوق لو نور وكنمشي في الاتجاه ديال عقارب الساعه حتى كنتمشي لا ديريكسيون ا بي. دونك هاد لونغل هادي اللي هي الجيزمون ا بي، واللي ديما تنعطيوها لوريونطاسيون اللي ديما كتمشي ليا من لو نور لا ديريكسيون. دونك هادي حاجه نعقلو عليها مزيان، اللي هي من لو نور لا ديريكسيون، ماشي العكس، ماشي من لا ديريكسيون لو نور. دونك هذا بالنسبه للجيزمون ا بي. الا زدنا الجيزمون بي بي ا، دونك هنايا تغير ليا لوريجين، وبالتالي حتى لو جيزمون ديالي او لا لو لون لومبير ديالي خصني نهزو نحطوه في لوريجين ديال لو جيزمون اللي بغيت، اللي هو الجيزمون بي بي ا، اللي لوريجين ديالو هو بي لو بوين بي. دونك كنهز هاد لو لون لومبير ديالي بلا ديريكسيون ديالو بلو سونس ديالو، تنحطو فوق لو بوين بي ديما اللي تيبقى ليا باراليل، كيولي عندي لو لون لومبير ديالي وعندي لا ديريكسيون اللي هي بي ا، لا ديريكسيون بي ا. دونك ديما كنحط السيلو ديالي في لو لون لومبير، كنمشي في الاتجاه ديال عقارب الساعه حتى كنتمشي لا ديريكسيون ديالي اللي هي بي ا، وبالتالي كتعطيني هاد لونغل هادي اللي هي الجيزمون بي ا. وكيف ما قلنا اللي ديما خصها تكون اورينتي. دونك لقينا الجيزمون بي ولقينا الجيزمون بي ا، سي بون. دونك سالينا من لو جيزمون عندي واحد لو تيرم اخر اللي هو لورينتومون. دونك لورينتومون ما هو الا واحد لونغل اللي حتى هي ما بين لو نور لومبير وما بين لا ديريكسيون، ولكن هاد المره كنحسبوها في لو سونس كونترير ديال لو سونس اورير. دونك الا كان عندي لو جيزمون هو اللونغل ما بين لو نور لومبير حتى لا ديريكسيون في الاتجاه ديال عقارب الساعه، دونك لورينتومون راه هي لونغل ما بين لو نور لومبير حتى لا ديريكسيون ولكن في الاتجاه معاكس لعقارب الساعه. دونك كيولي عندي هذا هو الجيزمون وهذا هو لورينتومون. دونك يمكن لي انني نستنتج بان لو جيزمون بلس لورينتومون تيساوي ليا 400 غرام. سي بون. دونك نحاولو نشوفو دابا اللي كنا ديجا شفناها اللي سميناها سيركل توبوغرافيك. دونك شنو هي السيركل توبوغرافيك؟ هي واحد السيركل اللي اعتبرناها حنايا بحال داك لو لامب اللي كنا ديجا شفناه في لاباري. حيت الا رجعنا لي كومبوزون ديال اون تيودوليت اولا ستاسيون توطال بصفه عامه تيودوليت، دونك لقينا بانها عندها جوج ديال لي لامب. عندها واحد لو لامب اللي هو هوريزونتال وعندها واحد لو لامب فيرتيكال. دونك بما اننا حاليا حنا خدامين في لابلانيميتري، دونك اللي كنحتاجو فيها لي ليكتور هوريزونتال اولا لي زونغل هوريزونتال، دونك اوتوماتيكمون غادي نخدمو بهاد لو لامب اللي هو هوريزونتال. وقلنا بان هاد لو لامب هو واحد لو ديسك اللي تيكون غراديوي. دونك الا اعتبرنا بانه هذا هو لو ديسك غراديوي، دونك تيكون غراديوي بالغراد اللي فيه الزيرو، فيه المية، فيه الميتين، 300، الزيرو اللي هي 400. سي بون. دونك هاد السيركل هادي تفرقت لينا لربعة ديال لي كوادرون اللي سميناهم لي كوادرون. دونك عندي لو بروميي كوادرون، عندي لو دوزيام كوادرون، عندي لو تروازيام كوادرون، وعندي لو كاتريام كوادرون. دونك هاد لو زيرو اللي عندي كيكون منطبق مع لي زاكس ديال لي زيكغيك، وعندي هاد لو سون اللي تيكون منطبق ليا مع لاكس ديال لي زيكس. دونك الا اعتبرنا بان هذا هو لاكس ديال لي زيكس وهذا لاكس ديال لي زيكغيك، دونك انا عندي لو بروميي كوادرون اللي تيشد ليا من 0 غراد حتى 100 غراد، من 0 غراد
حتى 100 غراد. دونك هنايا كيفاش غادي يكون ليكس مع ليكغيك؟ دونك ليكس غادي يكون بوزيتيف وليكغيك غادي يكون بوزيتيف. دونك في البرومي كوادرون دونك عندي الاكس بوزيتيف وليكغيك بوزيتيف، حيت نورمالمون قلنا بان الا خدينا هاد لا ديستونس هادي اللي هي غادي تكون هي هاد لا ديستونس. دونك هاد لي ديستونس هي واحد لا ديستونس سور لاكس ديال لي زيكس. دونك اين فوا كتكون عندي واحد لا ديستونس سور واحد لاكس ديال لي زيكس، دونك هذيك ما هي الا واحد لا ديفيرونس ديال لي زابسيس، يعني واحد لا ديفيرونس ما بين جوج ديال لي زيكس، وبالتالي كنرمزوا لها بالدلتا اكس. نفس الشيء بالنسبه لهاد لا ديستونس اللي هي واحد لا ديستونس سور لاكس ديال لي زيكغيك، وبالتالي راه هي واحد لا ديفيرونس ديال لي زوردوني اللي هي لا ديفيرونس ديال جوج ديال لي زيكغيك، وبالتالي كنرمز ليها بدلتا ايكغيك. دونك في هاد البروميي كوادرون كتكون عندي هاد الدلتا اكس موجبه والدلتا ايكغيك حتى هي موجبه. دونك في البروميي كوادرون اللي شاد ليا من 0 غراد حتى ل 100 غراد، دونك الدلتا اكس موجبه والدلتا ايكغيك موجبه. غندوزو للدوزيام كوادرون. دونك هاد الدوزيام كوادرون اللي شاد ليا من 100 غراد حتى ل 200 غراد. دونك من 100 غراد حتى 200 غراد الا جينا لدلتا اكس ديما تتبقى موجبه، ولكن دلتا ايكغيك ديالها غتولي سالبه. دونك دلتا اكس موجبه دلتا ايكغيك سالبه. تروازيام غراد اللي شاده من 200 غراد حتى ل 300 غراد، دونك دلتا اكس اولا دلتا ايكغيك غتكون سالبه، وحتى دلتا اكس غادي تكون سالبه. دونك ها هي تروازيام غراد من 200 غراد حتى 300 غراد، وبالتالي دلتا اكس سالبه ودلتا ايكغيك سالبه. الكاتريام كوادرون اللي عندي فيها اللي شاده من 300 غراد حتى ل 400 غراد اللي هي زيرو، وبالتالي غادي تكون فيها دلتا اكس سالبه ودلتا ايكغيك موجبه. كاتريام كوادرون من 300 حتى ل 400 غراد اللي هي 0 غراد، وبالتالي راه دلتا اكس سالبه ودلتا ايكغيك بوزيتيف. سي بون. دونك باش اللي غادي تعاوننا اننا نديرو لو كالكول ديال الجيزمون هو اللي كنسميوه بالتيتا ريدويت اولا لو جيزمون ريدويت. شنو هو هذا لو جيزمون ريدويت؟ هو انني كنريدوي لي كالكول ديالي في واحد الكوادرون. دونك الا خديت مثلا هاد لو كوادرون وخديت واحد لا ديريكسيون اللي كتنتمي ليه لهاد الكوادرون، دونك لو جيزمون ريدويت اولا تيتا ريدويت اللي هي لونغل ما بين لاكس ديال لي زيكغيك مع هاد لا ديريكسيون هادي، دونك اللي هي هادي تيتا ريدويت بالنسبه للبروميي كوادرون. الا جيت للدوزيام كوادرون